ما قلت حتى شي واحد انني ماشي بخير. بكيت راسي، حبست راسي في بيت ديالي وما شفتش الضو بزاف ديال الايامات. سمعت اغاني حزينة بزاف وتفرجت في مسلسلات بحجة ديال قلة ما يدار، ولكن انا فقط كنت باغا حاجة وحده هي نبكي. صارعت المرض راسي، مشيت في الشوارع اللي ما كنعرفهاش غير باش نهرب من العالم اللي ما كنعرفوش بزاف. فكرت بزاف وبلا قياس، عانقت السكات لمدة طويلة بلا ما نلقى شخص واحد يفهم داكشي اللي كندوز منه. تقاتلت مع راسي باش نحبس داك الغوات اللي محتاجه ليه. مسحت دموعي فحال ما كانوش. ملامح ديالي كانت باهته لدرجة كانت كتقول انا محتاجه، حتى التصرفات ديالي غريبة ولا ارادية كانت كتقول باللي ماشي لخاطري. كنت محتاجه بزاف نحط راسي على شي كتف بلا ما يميل. كنت محتاجه شي واحد يلاحظ هادشي، ولكن شنو ندير؟ غادي نستمر في حزن ديالي وغادي نخبيه.